أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ هيا بوشوشة، حضر لي الفطور، فهمت الله. يا قريب يحضر يا اخي، تو سنياش شبيك تتصرف هكايا، ما في رمضان كيفاش باش تشد روحك؟ ايه يا ولدي، انا الرئيس في رمضان نقوم نصف النهار، نتفرج على شوية مسلسلات وبعد نرجع نرقد، ما نقوم كان في شقان الفطر. هيا قل لي اش حضرت لنا في الفطور؟ شيف بوشوشة معاك. هيا سيدي، في l'entrée عندك فندق الغلة مالح، في ال plat principal عندك فندق الغلة حار، وفي ال dessert عندك فندق الغلة حلو. يا اخي بكل فنادق، فهمت الله. لا هذه ولا وزارة السياحة ولا chaîne هيلتون، بطلت مانيش باش ناكل من عندك. تو نكلم الو فريكاسي يجيب لي صحين تونسي وكعيبه بريك بالتن هكا وتو نشبع، وبجاه ربي ما عادش بدل على حاجة اسمها فندق باش طير لي شاهيه وكذا. باهي يا سنياجي، ايش قولك بعد ما تاكل وتضربها قد نعمل لك كويس تاي بالفندق؟ برا من قدامي لا نجبد لك الكلاوي نتاعك ونعمل بيهم فندق الكلوه. هيا خليني نكلم الو فريكاسي. الو الو، عسلامة. Fricassée à domicile، كيفاش نجم نعاونوك؟ هاي راسي، هاي الصوت هذا يخدم فريكاسي، ما لما يكون كان فريكاسي بالمايونيز ولا بال fruits de mer. تفضل، شنو تحب نجيبولك تاكل؟ ها كي تجي انت نشوفك نشبع يا لله. حب 4 فريكاسي وكابتن بريك بالتن وكبار نحبهم وبالعظمة. نودك ولا نشيك؟ OK monsieur، اعطيني l'adresse. القصر الرئاسي، فهمت الله. رئيس وتاكل فريكاسي تدلل يا غالي. يعيشك، هاني نستنى، فهمت الله. توا سنياجي انا شاي هرقمة يا اخي، كيفاش يعملوها؟ ما تنجمش تطيبها تو، على خاطر اول حاجة لازم عندك كوارع بقرة. توا سنياجي بالرسم يقولوا اي رئيس يبدا جيعان. يا حسر عليك، انا نشم يدي نشبع. حتى هما يديك ما يجيو كان هرقمة. اشكون الرئيس؟ ملا سنياجي وملا هو يعمل ديليفري للدار على كابتن فريكاسي وكابتن بريك. واسمع سيدك. يا بوشوشة ما فهمتنيش انتي، انا كي سمعت صوتها في التليفون قلبي ولا يدق ويفبري هكا بالقوي بالقوي، وتخيلت قدامي تقول لي تفضل مسيو ناجي، فهمت الله، تاكل وبالشفاء. نقول لها اجي لهنا. هاي قلبي هاي. اش بي قلبك يا ناجي، لطف عليك. والله غالب عليا وعليك يا سنياجي، دق عليك حرس. هاي يمينة، اخرج فيسا اخرج، جايين متاع شو فريكاسي هولاند هولاند، فهمت الله، ومش نحكي معاه في موضوع مهم، لازم نحكي معاه وحدي. يا اخي فريكاسي هولاند طفلة ولا طفل؟ نسمع بيه على خاطر الاسم هذا. يمينة قلت لك اخرج فيسا اخرج وسكر الباب، حتى نعيط لك ما تجيش ما تجيش. باهي باهي، شمتها قارصة. عسلامة سناجي. يسلمك عزيزتي. اختي بنتي، مرحبا مرحبا. ايا تفضل سناجي، هذه ال commande نتاعك. لا هذا باين بنين، اما تخيل ماكلتك ابن راو. قل لي تعرف الطيب؟ انت شنو تحب نطيب لك؟ اللي يجي مرتي ما تعرف الطيب شيء، معيشتني على البرود وفهمت الله. بسم الله عليك سناجي، بسم الله. ناجي هاني شديتك بالكمشة. يا مينا ما تفهمنيش بالغلط، فهمت الله. لا عاد هذا كل شيء ولا بالمكشوف، انا ما نعرفش نطيب. ايها الشعب، فبحيث انا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ اشكون الرئيس؟